عقب تخطيطي لأكبر مدينة متكاملة سياحية في قلب أوروبا بالبوسنة والهرسك في شهر نوفمبر القادم بمشيئة الرحمن. وهالمنطقة يسمونها جنة الله على الأرض من جمالها ما شاء الله. حاولوا تستعيلون بالاستثمار فيها لأن أنا استثمرت، والاستثمار يبدأ من 2500 يورو، يعني الكل يقدر يستثمر. استغلوا الفرصة لأن العدد محدود والكمية قليلة.